بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين على فرش بطائنها من استبرق. ما شاء الله. وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذب. فبأي آلاء ربكما تكذبان. آمنت بالله صدق الله